يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. جنين بتاعي جوجا فلو مو دي بنميلا نسين فلا هادون كليلا هاتاكو هاكو نكمو هاتاكو هاكو أمن دخم مخوم مخيه يخد تقليد كم مخوم مخلينا دينوتو مخوين فسمان تاتا نيونا هاكو مخوين ناكي نامنا باكلا ونيالي أمن دخم مخوم مخيه فال كلا عليه الصلاة والسلام. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. الفائدة الأولى فائدة فلفلو اعلم علي تلولو ده كان كتبول جاب مكان انت مولا تنبير لا دون نتي اكالو ايها المشفق على سربه انت من بسلان الى جماعتي المنتقد لكسبه انت من بيبلوني على السخالة فاس السنيا نعمل ابي من تلفوس السنيا ان الخيور كلها كو خير الخيور دم الخير أن الخيور كلها كو خير ممبه مجموعة كابب كفرين منتو في اتباع السلف ولو بلانكول لا حول ولا قوة إلا بالله. أكو سلف ولو بلانكول تو مسكينة نيجي سنة يفرين سلفية كانوا كتبوا دي سلفية لما توكل جا يبقى سلفية كنتوا يبقى كلام مقول يبقى تحكرا سبحان الله نهكلين حدا ما يجي سيوالي نجي سيو وحده مغولو إلفت فين كلا على كتاب ولا إلفت إبابيك. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. أقول الشرور كلها مضمونة في ابتداء الخلف. أقول كوجا خبيه مدندي مغلبان لبيدان كل فرون لك. أقول ملتاني على ساري خير به سلفولو نين كران كتبو كوكو سلفولو تلقائي اوتوماتيكمان ابي سيبول لما نبي البلاتوكو نعم السناسيوم. فلذلك يطلب من المكلف اتباع السلف الصالح في العقائد والأقوال والأفعال. كل حاكي نيني بنيني مكلف وبلا يتلولو دي صند ما يتلو يخابين أكو بنيني مكلف وبلا حبول السلف نيما يلكو إلى عقيدته إلى كما كانت إلى فوركان نتولا كمو نتولا ما تحبوا بيلي جنتي كوك تانتي ينكولا ميجي فوكان ينكا بيلي جنتي. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا
ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فكل ما كان في الكتاب أو السنة كرم كتبوكو الملم أقول من كتاب السنة أو أجمع عليه العلماء من كتاب السنة ننتبه لنا لغي مد مما الراشدون لنا بالبكندري ملو كتن يلو بلانكو لا تبلانكو نيا ساحرين لا لنا دكوي بلانكو نيا ساحرين لا تنتم ساتو إني أول كابي بالبال ساحرين لباس بالله يا مين بلانكو يقول ساحر يا ترى بفوري نحن جمينا يفوتي نحن جمينا هنو نجلو يحدوا ولتاتا كرم تبودون فوكوتي المقتدى بهم موسى يحمل الله فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت قضيت ويسلموا تسليما. يا كرم كتب ولا حرف صفاي ما من ملام إن أتي توحين سوسو هانت باتلكم حرف صفاي نيالا إنت حقوق تام تكيت باتلكم مؤمن نينفو مين نينك إنت أبو مؤمن نينفو أحافو نيامين نتني ما إنكت إنت أبو نيلا كورين كنكو ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. إلى عقيدة التو أني وأقوالهم أني لكم كملوا سيبون وأفعالهم أني لبارون سيبون وهيئاتهم أني كينيا سيبون السنية المحمودة كينيا كتتار ورجين تبين إذ هم الذين شهد لهم الشاهد هاتوا سيبون كرم كتبون صحكم لا رحمه الله المهين لك يبين ناكلني أنا سأديكو بابا كنن تالا إكو بمبان تالا أرسل أجدين يسفل مغيلي أمانة لجنت أمانة علمية لا مانع من لا تموت لندو تواني دينو تو نابكم لسين نماتو نحكي نمو صفة دومي كيكو كي بس فاين فون أسامة بوا أما من كهابي فوتو فتلا فون كاتب مطول إسمه مو خبارة كنو منك وفو مغولي إسلالا إتلفتا مطول منك مو خالين تلك مكان مو خالين تبغى لك مكان مو ناس فترة منك مو ناس فترة منك مو سالو جم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انت لنت خيرة المسيلة خيرته المنبات المتلا المجنة الفردوس لما المكسل جهنم المن كنا ديال المكسل كنا قوام بمين خيرة كوتنا نلقى مال مستوصن يالني بس لن فنفنيا البلا وكوتنا نلقى مغميل مميل المكسل المن تنقلما المن سترة المن حجاب المن نكودي على الكنا قوام المسيكون تجان نجات كندان اللبان كل ما دي لما الترابطو كان almu mbulela sila ko silo min ala seyam famma nse diaye nse ke kanunteti almu mbulela sila kan min sen kisi gaburo ya hankato ma hankisi dunya albalaw ma hankisi alqiyama silangma hankisi jahannama duma mohol bela ala buluni bota dunya kono inte fem jele butu hay hasiyar janna ku golento almu kele moholti almu abara ni ma dunnan bulla ni ala har janna dungla tu mohobul nun abe mohoy me mo samanya galale ni ala kanun tel mo mohoynt munna moho alafta moho hake ala diana ko kela ta hanadu war janno kan mo ni ma be laftena la mo ni ma man lafina ite ala kutala hanatan hatambiten ya do ni boyto harama fo harata fa me mutahaddo ni boyto puisque jahannama hadimi bari asagol mu ya tulu ila tulu wala kasabo mim manke alla la borinya te biska al tara la kume ko moto bari kanat ikana tambite munna na fota kolta la ha atele digno aha tu telebulu barate medinya ala digno fam me soto foni te ha mo itbe min kala be bler ngol ko wol joti ni am hoyna do arjanna atel amanson ante dinyala ita am hoyna kibal do arjanna ita mu'minu e mala dunno Allahu akbar nam imala dunno nge na dunnala ala mandinya margi do ba to min sila dinya ay imagine mo hol tema ke ba hakilima ni akeba hakilima nyoko hi iko ngwa dingama ke bal fana sa se nyontiga do sena la ko dira ta tuje ya ba tula je be tala do balato asa go sifata kenya ba kono barke ba ke on se munke ila ikulubalu ila asala la ke ban se danya fula danya sabadanya nan bato asala ko la ita isabare bari mammo de min ku samu ko int ku le be wulu ba ko inju soto ni ko ka hanin khono ingi sigi hara ha tuje into telefula tambila ku do bula ko nase gosir la kan itel gosir wonto bara ko tada ka min asa mbet asabe bato kunun tani bita ni singini ta asabe bato ba ni terengala la no hado bato khono min ba ju soto ta tro batabo Allahu akbar nam bimbe kumala karam kutubola kitabul kantugu mashallah nte tarangi to mele ki 40 ngalo nen ki 40 de bari la karang la se degré do ma ngolo kitabu illeto wallahu akbar ila kuninga la se degré do fana makaranga to puisque karanga bije kuninga bije karanga to ngolo kitabu illeto Allahu akbar bay la fannul fana kabiri khabuluka amadun la man siabu tugunko wallahi wal mukum ke sotti ko ila fanno kabiri khabuluka amadun la man siade ni hakki ila kitabu kono sa igu sa don ki la fanno taala man siabu tugu koma ma fuda man soto de bara man siade ise dole tato do ise do ta do ya ko hatale no hontema bari tul halaka fu nyami no halaka fu ha mambo londe diboto bay dibito mo ko meban bari kenna itabu ta kenna nyaminna zafulun ko ma sha Allah namu ma sha Allah karan kutubo karon babon solmu bari be dengali bembalamu nim bemba kita dunduguma bemba timboto ntete bemba sifako be dengali bemba karamba ngodrom bembante de ja hango be bembalamu karan kutubuti gahango be bembal mu karan san konti min bi nya to fanan nyulbe tenne ni bemba man ke mo te fi kilim bemba mboto bataka kutati ala saham hol dingema karsa din ken ngi bin tambi sai bari ministry mo din toti o ministry lati colonel te mo din to mo colonel lati man sa kente mo din to mo masakele lonna alfananda martaba to betenne mo kilimi fanguna fangala wallahi
alu kana be dengal bembatu dun dukuma mamarimbulu ali sabar de ala la micro fermé de wala buwe no moye kenya ale alu kana be dengal bembatu dun dukuma mamarimbulu Allahu akbar nimmin ko kom bembala mu alla la silo kenya to basinte to lefta relation la londo aha faro min jatin e ko sanga saba jatin na bemba ni lu taxatale jahangol bemba lemu jahangol karamo lemu jahangol la nyato ngolemu amo ni lu balu tay na kay fatu tay na kam bar sin tato de na si ta jando ma har jahango fa doronte ko kunnan go fa doronte aseno kele mo ni si fa mo na fanno mo ina mo jeli sorta mi sa ko malik ama fa bemba fa to kono wallahi ni hama nyinin ka abin bal to ma milo bar sai bul to ma da wallahi abetenne mo na takabe bemba be dengal bemba kala dun dukuma bemba ti ala fa mamari nya ki tente karam kutubo almni malama iko menga min fodo to atel kitabu ke walilan kena mata hasala mo la karangati adinke wala mo la karang len kena mata hasala le kitabu keti wala mo karang san konti nyim fulo be ma lon tanga ne senu nyala nyin doronti nyin lu fulo doronti yede bar nja kuma la nyin la ka bayi la kitabu le bembulo nyin lu fulo fana e ma lon tanga ne senu nyala ko me tanol ma lon tal nyamina bar mo fulo ne l'histoire jala nyin sam ho wasala kanga ne khasenu mo ko ko lefta dugo be hakara ha na hakini gorti go me o ke ko gorti go man sia gorti go to de lefta be hakke gorti go ti adun angane haraman sia dangala bari anno ya bala tuta tuba ma de ha tuga hatali bo milu to koma wolna ta farasa man ne jatinga koma nga imagine na ta manyilu karannu me hamil karonya na mol karannu londo be la xam fo dam tala waxtule baral tala mu hakimul al tala mu hakimul hamil kara wala na ta biriye ko iko me kran kajura ke balu alem tar ke balu kran ale sorba ke balu ale fongo mbal fodelu ni groupe yinu i hasia bari mo ito abe ke tata doti londo buloma nte fola mogolle fo mato kamade nga minje ani nga min korosi nje wol fola inela nga minje ani nga min korosi nje fola wolela adu ni khala sa itol tambi kola da hango min bi halon do soto itol tambi kola la mo karan ni ngel mo non ta hamil karan ya min karan non to hamo min karan nam ya min karan non te hamo min karan ya hanga fara mo nakari akaramba ngamato aja hanga kutamato nin mo sifa nga kitabo ke la nin ta kitabo ke sai durwa bi hana kitabo in karan ya fahamo min sota kitabo into halan kelma kitabo intente intel hake karsal hake ni mboto ni hake inta fe mo yi mahala atukan kira konde ni hala bo kelu batala ibala bola kelu batala kitabu indole moti nahjatu salik mbe minto jambe sagle na kuma kama karan kutubo koja akoka qawlihi ta'ala أو فيما ورد في القرآن والحديث من ألفاظ يوهم ظاهرها تشبيه الله تعالى بالمخلوقات سبحانه وتعالى عن ذلك عن ذلك علوا كبيرا. أكو كما كان دول فو تالغانو كولا لا نمي نامي أسكاي قالتا لا نيغو للسبت جنا منونتان يخيا على دافن الله أكو بركالتا لا بكتو تارو مالي لا إله إلا الله. أنا تنا مثالوتي كقوله تعالى كيكو التلفون لكم كم على العرش استوى منسو أبي العرش سنتو وكقوله تعالى يداه مبسوطتان
altala man saya kono fulo beto firindin soro kama yadahu jan altala man saya bulu kuma min benyil ko ngena la ulama wa kanuzuli llahi ta'ala kull layla kani ko ala lajigo alla kila alayhi salatu wassalam ko altala se digile dunya san fato masuosu ni so sita thuluthu saban yohoma don sen kili ngi danko don sen tara ngi so don sa khafaro nyi ngi jurbo khafari don mankende ngi jara suusu le munti ala la fo kase jigile jigo le mu minni ala hakan iko menga jigo me nyamina jigo fam fam bo bar jigi asnyadi nyajama mu malo altala al hakenya wa ghayr dhalika ani watanulu فالناس في ذلك على فرقتين إسافة إنما كو الصفات الخبرية والصفات الاختيارية ننمو خبارو ما هم كتو تعالى بلو مثال تو التالا على ما هم كتو الكلام كلام ما هم كتو دولتي كمو جان نمو صفة ثبوتية لمنتي وصفة خبرية كم مولتي أكوتو على سكمالي نيمبي سباتيريني ما هم كوتو المنتي نيمبي سباتير على سكمالي الجنة ميدي الحلف الألبيان على سكمالي متالون كمالالمو أبي كما كان وقت من أنت كما كان وقت من كمالالمو أكوتو الجوتيجا اختيارية سيلين أسكما وقت لا توقت من دياتاي نيمفلو بي ما هم كوتو التميمي بورين هم ما نكتو دو بيجي أبي سبتين تنا بتني أمي فنو أتونت كم كان بوت على أنت كمالات أمي فنو هرنت كمالالمو على مدار لالت نفرم مصف ما نكتو سفينت دار لالم هرنت دار كيكا برال دار وقتو فنو وبتك صفة خبرية اختيارية أكتو أسداروك متى شاء وقتو من دياتين ما نكتو توين فنان نلبتو سجرين تني ثبوتية واختيارية ننت خبرية كران كتبوا ناتافو كل جماعة فالفرقة الأولى كل جماعة السجتا ما هنكتو نيلو على لجيجو دنيا سنفتوما أنا فقالت على المساء بولفلو أنا فقالت على العريش سانتو أني نسيفالو أكو جماعة تسجت سجفلا نيمكوتو جا نافلو لو مساج لما بل ولا هدايا مساج لما لتوما ده حسن يقول كلي إن شاء الله فالفرقة الأولى مقدمة جنون باج 36 فالفرقة الأولى جماعة فلو السلف الصالح يلم السلف الصالح تي جماعة فلو الجنت كانوا كتبوا الكمبري أكوكو السلف الصالح كانوا كتبوا لكم الصفة ينفو أما في السلف الصالح بتا برالا فو درمو ما تخرولت السلف الصالح مغني ما فلو بس السلف سوء بلجيو مغني ما من تنبي تدرو من نال ترمو من السلف التاتل نتجني تبنالا بري السلف الصالح انت أكو السلف الصالح نمو ما تخرولت أنا أتافو يلمو جلتي من الصحابة كو حتى سيبولو والتابعين أنين سيبولو نطولالو من لا تيتل نطو وأئمة المسلمين أما فكو وتابعي تابعيهم باي أئمة المسلمين أئمة الهدى ولا متابعين فلان يقولت يكون أبو حنيفة مالك الشافعي أحمد أجي القرون المفضلة جل كوريا كانجا أقول آمنوا بها إما أن كنت يحفظوا يداه مبسوطتان ألتلا لما سيابولو ألتلا لجيجو ألتلا بلاريش سانتو يحين بيل السبت لكي خامين يمين أكو إليمان يتامتن هاتون يندريكم يحامين يمين ولم يبحثوا معانيها إما كتون ينيني ما سيابولو نيم ولا ما سيابولو ديمارو ما سيابولو سمبول لا يقول لكم ما سيابولو ألتلا كلكم بولو والحال سبتتين كالتا سي جيجيلي اكا سي جيجيلي بار جيجيلي اني ميغا كري حال سباتي تني اجور فو كانجا اكو مخوني نو هاتا سيبول ما هنابل تابعين ولا هنابل ائمه ولا كل حال سباتي تني
كيما كوتو نيانيني يكون يدور حكي نيامين ولا تعولوها إما فسري يكون الشاعرة الساكن يامينا كو اليد القوة والنعمة كون السبو نون تنامو نون تافلو بي كو سايبولو والماكتن دي كل حال السبت اللي كاين يامين ما فسري بل أنكروا على من تكلم بها مؤمننا تكيبا فسر لا يقول تقول بوسو ها تقول بيخو ها النكرات تقول بولا كيبا فسر لمنا كون ينقروا لهولك وهذه طريقة التسليم أفن فننكم ولا جنت أجل من لا ينوتو أجل خبار لتنبي أحمل لهم بندالا أتفن من لا نوتا جل فوكا على نيالا كادي بين مغبال لكم أجل ما فولو من مجنت أجل بين مكو حبيا لون تولو أجل بين تولو مكو حبيا لون نتول بالك جما فولو نتو نعم ما شاء الله مغو نالبا مكو حبيا لمو أبي جما فولو نتوكو نعم أكوتو مغول سافو نتول مكو حبيا لو نتول نتو حبيا لت نتول مسنة مغولتي نيجي من السبت فنقول للسبت يا مغول بو حبيا يالا نحكي كون الو كرا جنا البتولاتين ال نكمو ينسي الجامع ال منكمو كوتولو ال ما جابينو ال نيا كوتو ال مي كران ال كولسي الحقيقه سبحان الله أكون ينمكيسو سيلوتي موكوتو فانكولو هي فندي الحقيقه موسيلو الجنت التي تعود الى السلامه أكون من بساجلا كتر بكيسوما فندي سيلو الجنت من بمغلا دي لكيسوما أفنى تعالى جنت أفنى لليرو المنتدى نعم وبها أخذ الإمامان أكون ينسلوين نا الإمام بافلو خسلو إنتا مالك والشافعي أكون مالك الشافعي أكون من هنقول مالك كله نيامين منما أبو حنيفة توفى منما أحمد توفى يبيل بسلو إنكان برجع هنقول نيل لين كلمة تيا أكون تعتري مغيل فلا مالك الشافعي نعم أكتر تلك دول تأكل أين تولكو ما أكتر من يندلون تا مذهبه كي بقول كينيا كم ما لكون الشافعي ولا حتى إن كوكونا نقول سورة أفريقيا ما فهم أيوه وأكثر المحدثين عن حديث كرمه فمبا هاري أنت سافو هاري من كتا حديث كرمه تمان سيلو أنت نيا حديث كرمه ولا كم هو كمتي نسافو تمر مغلول ماتا بر بيكون تولي لولا بيبس فلو نتو karan kutubo hamin fo jama folo in koto mbatolo afan hamin fo jama min be groupe folo into mbatolo dombe groupe folo into akoto ajene joli madan groupe folo into alisi madan ايوه تفضلوا groupe folo into ko salafu salidu groupe folo نعم نعم انت بيلو نعم ادي مسلم groupe نعم voilà misir mo nya tongo la kota karanalu نعم أنا المهم فلو أجن ولا خير فولو لا بري أئمة المسلمين والبو كنونو bon abatay folo الكوتو نجيجي أكو جروب مفلالتي مي كوينتو جروب مفلال نيو تام جمانتي انت ما فودي افلانتي كتابو ينكونو والفرقة الثانية أكو جروب فلان نيو متكلم الخلف أقول لك أهل الكلام التي منكم التفنتو من له المقتدى بهم دول ناتي يا حمل الله إتوكمتا يا خو كتيلا يا حمين فم غلب لتيكو تأولوها أقول لها أترى ما هنكتو يحفظوا الدامة وأخرجوها عن ظاهرها أتوني فكبولو أتوني فكالترا سنة ننتا سجيجي أتوني فكالترا بلاريش سانتو أكينيا لن كلمة إيجي من ميكا يكو كل ينتي كدوك تلمو يا بولو لمي موتو بولونتي يتولكو كونتي يا جيجو لمي جيجينتي يا نالمي نانتي يا لاريش سانتو لمي لاريشنتي هابوكا بلاريش سانتو هونتي يتولكو كونتي أهل الكلام يتولك الجد قرب فلا نقول جد وردوها إلى ما تقتضيه أدلة النقول
itulaha dalilu min jawtundi dalilu woni min kan hataha i hakilo la itulaha sumo maha apoto ani o ke kilinti fa tariqatu al-ula li aslam ana tafo akobar ko sila folo ko wol musilo kiso silo tide ako sila folo mo kiso silo tide karon kutubo ko sila folo wol mo kiso silo tide الثانية الأعلم أكو سلا لبان كلون دو بيبلو bari nga fala do to londo e mo bulu londo min ngene fote sila fula ñoko mo hol ko to yalla mam fem fem meja fo londo bibulu ni ko mo hola banga nga tol ñin kasay ani mo folo le misal say bol to ay matol to don 40 alba la mo jabila folo le 40 mo folo le 40 misal to kan ko to bol le londo o ben tol bulu o ben tol bulu anten bulu mo mi tambi tala lon do dima al ko se le ban talu sansan kitabu ndoli kele al ko sinin do xana man kanti kan ta wala misal to nin kitabu nti do sen kuma do fu yente wala kal tala se londo ngajigi al tala se londo inji londo di tam holma ani hakili dia ni ha kitabu la sa sar ko folo isakanga altala hatta ngaroni zakirato ni londo hakil dia ni dur khota habel kafibul ikhfanno be kafu barasada ngafanana munna wala hakino ta kitabul kelan tul jam fanna fal ni kitabu dol sa asken ko ni malaikul hasaf hakki kitabul hasiya altala al hasuni alkum man tunna bangulta sile ngasagi intendi ngamin fo bundaina altala ko subhanahu wa ta'ala واعلموا أن فيكم رسول الله قال لنكو كيلا بالكونو دي لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنيتم قلب من فلا ينكو بيتو نابلة تاسامانكو أسال تورو ولكن الله حبب إليكم الإيمان برالت لها الإيمان يا كانوا لدوالتو وزينه في قلوبكم أحال كينيا الجسود وكره إليكم الكفر كافر يا أهو قوالي والفسوق أن فاسقيا والإسيان أن على كتو أولئك هم الراشدون ألتلا جل جل ما تهو كرام كتبها سيبو من الكفر ألتلا فنغ لها الإيمانيا ديايلي يعني على تونيان ديرلو أن كيلا تونيان ديرلو أن بلو تونياكو على لهو ديايلي أنا تالا كينيا جسوت ala soso ni mimbo kota ho guwaye anati sobola ani ala kuto mabe ala ko saybulu humu rashidun kol mu kande jongolti Allahu akbar ala hani lema to bar mamma to hore me mo ko tal ko tan fo min bulati ko mame a immato le ko tabiino lu mame le ko to bar nim min bulati ko ito o fan mata dunga kono na hakili ala mo min matoho mo min bulato ko ani imam matoho me mo min ne koto mo min bulato ko wal mo hol hakili ne la ilaha illa allah لا إله إلا الله. قد أشار الشيخ في مقدمة الصفحة كي مغا كوريالو كي باج دامتولا أنه ممن يشفق على سربه المنتقد في الكسب. أكم هو ما تتي من بسلان على الجماعة أبي من فرن دوملا أبو نياني نكنه أكوتو بسلان. فالذكر مثل هذا المشفق فريقين ثم ثناؤه على أحدهما دليل على أنه يحثه على اتباع الفريق المثنى عليه والتمسك به. من جنا السلان ينفو ناجنا جماعة فلو ينفو جماعة فلو ينفو مبتالون جانغول بمما مبتالون فورلا نيني بمينتو نمو هوكمتا إسالو نيني بمينتو جانغا كانتو كال نيني بمينتو حدو المتوه خمولو بليكو صفحة كتاتو من أروما ها ومهولو بليكو خمول فويتو أتفنغ كو كامو من كان بودولكو أهو فو دينغرا كتا ومو من توتي ولمو باج 19 تاني كورنتو نخو أكو اعلم أيها المشفق على سربه المنتقد لكسبه أن الخيور كلها مجموعة في اتباع السلف. أكو نجينا بوبي جميل نساي أكو فرقة فلفلو
ako salafo bolleto ana ta fo jang ako ngafu ye item barnge ako khero madendinga abebe munto ko salafo blanco non aman kiti jang anata kiti ko salafo blanco aka salafo fo groupe fula folo in luto abati salafo ma to jang aba fi amun fo yonto alun jabi aba fi amun fo ye قبل السلف والكو أنا أتعرف قوة الشرور كلها مضمونة في اتباع الخلف خلف ولو أنا أتمل فكو الأعلم أكون مسيب ونكو جاكو بي أي مدين دي من توكو قبل كو منغو يلكو أبتا جماعة فلو فو أبتا نيما هنكوتو أما هنكوتو فو دينجراكلي بل أبتا نيما هنكوتو فو جان نمين كو كو نيلين تسماني نيوما ألا فوين تكو يكو فاتو دا من كنده ako ko salafo khalafo min nata i hafasaroke salafo min nata man fasarke abata salafo matoko abata khalafo be khuja mbawto ni la bulanko sa khatale ki ben na ke balko mamira ke ba hadaraja 20 ma fode abeke ba be nyato bar safo folo jahanga safo folo ma fode le gre jahangole ngole jahanga safo folo mohoyato ali usman tata bijele billahi wallahi bijele asafo fola bijele mais ni ken ko jahangolo ike ante fele ko nun jahango folo to jahango den la ban jahango ngamin ke be tome ni lube safo folo la sele isebla jahanga jaman ko ebe ni ka jahango fo akoto de ko jahango kani gaga to jahango sereketo akoto ke ma fo ke habla mo beko jahango bije mi se gagaro ke jahango bije mi se jimbe go jahango bije mi se gitar go jahango mi se cigarette mi jahango bani ko ngabula alfal ko ma fo ko ngabula akotentum ni le ko fota ko habule ko ni le kumo sahata mun bi bola jang njey lan ken malaliye munna be me digi kitabu ko halabo wal hake soxo saman siyatak alfayl koma ni la kumo tram kaset lati anta siyalate munna kitabu karanna man siya do sa karan kutubo man kuma jande harab kan fodron hatam bi hana harab kan fahamu al musfiqa ala sirbihi muntaqidu ala amanna harab kan fu jande karan kutubo de kuma la fanna dole maja ni man fanno do hisobo ay kuma fanno maja fi fanno in fanan karanne imma hi ko dun dunya la hi nyatlin karangala non te hi da bo fanna kuto ñun ma arab kan sabe ko arab kan hadida i ha londo dole se fejan akuma sibo bebe mo la ban lo habulol ko mo la ban mu jol tijan aji para mimma saybul a'immatul tambi kola ko tal qurunu thalathatu tambi kola alkila alayhi salatu wassalam nala saybul anu lo talalu mo min botol tema pulukus hana kukta bulato nyinne be khalaful ko khalafun tentide to lew hato en namil be nyato wol musalaful tisalafu sifa ontede aji salafu milma salaf as-salaful haqiqi akoto ala mo milke salafu te man tongole ki ila al jamal joti atanim milu hake ani ala groupe flanyo ani sabanyo folo wala fanam be muhammad ngabeti nyinne musalafu fololti na hakili nyabe mo minna waya la dingralto ya mo kamme wahabi amanyi abe groupe flanyo eneto ni salahidi ya mo kamme ba dol fana bi tol fana ta kalma ko wol kenga meten do wahabi amanyi e fana pan ko mo tebul wahabi amanyi ibe sunna mo gollema ba nimminga londo do soto anata kuma ko wahabi amanyi abe groupe flanyo ko leto aral masi kablato ya mo kamme ko wahabi amanyi abe groupe flanyo ko leto kan ko ba groupe mo to na tol to ko boy ici le kitabul jelo ni ya mo le kitabu bi hatakum hakun qala allah qala ar-rasul alayhi salatu wassalam ita bo mabu islamunna be kan ko bo fanjino le matoko afanjino le matoko munne me info ile ka wondo munne me be ngamma on to le ka wondo e bambanding groupe folo il kenya lama nga fim fo adiyati yen almadiyaliyen isi haketu nyana man tahdiye
bari akoto tede kona hadiya madiye ko mo me akoto kumo na fota na diati yen e halon kombe groupe folo en le ko foka na man ta hadiya yen e halon fan kombe groupe folo en le ko foka de groupe kuta folo de fula nyoko ntaku ngai da sabun katola ngaje da sabun katola wala ben groupe fula nyoko tema e to la folo to se katol te kamba kato ani fala sula bundang abetenne kuma fulen duro sama ko wasa ako hero be ma den nege be mo folol la bulankolto ma sibo bebe mo la bangal bulankolto na hakilin kuma fulen duro anaje ne mintu watu te mala tonona o memo wasa فلذلك يطلب من المكلف اتباع السلف الصالح ولا حاجه كل من ين مكلف بلا حبل السلف صالح لكو جروب فولو من فو جروب فولو من فو كو سايبول بيان السلف صالح لو كل من ين مكلف بلا حبل جروب فولو انكو في العقائد الى عقيده التو عقيده منتي دول من علي كلام خلا اما عقيده فولو لانقيدو كانوا نبا فنغو برهان با نحكي عقيده كتاب ما دنتين كنو دونغا برهانو كيلالو برهان ني دونغا كيلالو يا ngol hake برهان با دونغا كيلالو مالو إضاعة الدجنة دونغا كيلالو ني ميم فتا جيلتي مي عقيده لون تنغا ني ميم فتا جيل عقيده تالا مباو تنغا سايبول كاتا حركة إضاعة الدجنة تنتل حاجون تالا ندون دبلا كتابو كو كتابو يا مين فو كتابو كو بول تالا كتابو يا مين فو كو بول تالا ندون حاجون كتابو لا نغاجون تي إضاعة الدجنة لا نغاجون تي برهان نيغ لا خاجون تي برهان بالا نيم برهان نيغ ناتا فنتي ميم متى سايبول تامن باكو نامان ناتي ستاكالا نابسيلا من بتابو لا لا أبسيلا من بتابو لا لا هرسي كامي متى إبن فولا من بتابو لا لا سبحان الله أقيلة تقطو ستندو كي أحسايبو لستندو تا والأقوال إلى ستندو تهبل السلف والكو كابل السلف والكو يعطي عسمو لي فانا سمولو ألتكم على مالي كي يهبل السلف والكو إلى ستندو تو ستندو ممنتيا ألتنا لا فوق سبحانه وتعالى كو الرحمن على العرش استوى إفننا ستي كو الرحمن على العرش استوى أئمة الهم فاتو يغتحوما سيقولوا والحاسد تني إما فسري إفننا ستي تكنا فسري يداه مبسوطتان إها فسر إها على ستي إها بولولو نبولولو بر على لما سيقولوا مخبولون تكلينتي ما على تلانت دافنتي إبال السبت لتني حاسد تن قال ترى ما سيقولوا بالله هو ستي أبي ستين دول ما سيقولوا هو الستي التالا ما سيقولوا بالله بولو بابالا مرا بالا ase kuma ase daroke ani sifalu altala se jigile dunia sang fatala bala ase kiliro ke jonsen danku jonsen kilingi ni danku jonsen tara ni so ani sifal altala se jigile ale jigo nyin hanyi siti ko ale se jigile ajena mako aqidatu yahi siti ale se jigile nin donata asembol se jigi non ta alama ala kunya se jigi hey ya fasaru intaminto dunia mayela mala ya intaminto ala jeko ya inta minto fasaru kalta la kunya altaji ya inta sayba jama bulla habiten kalta la bele ko be hadafin biluda alla kila alayhi salatu wassalam la hayn lo amay fasar mo aha futene hala sabatite ntul ala sidi abul ma ki habule ko ila aqaidu mudamanti ngamin folo fo sain page wala yadahu mabsutatan aku groupe fulale be ma kan kuto liye ani altala sana ani ala arshi istawa aku groupe fulale bay groupe folo lu mbato fo hata saybul mahanabul aymatulla kol ma fasari ya hajigo fotenne ya habulo fotenne ya halarish fotenne ya hal sabati tenne ima fasari ita ma fasar lamunna إلى مهو بيتو في السمنتي دو بتافنكي كل مهو بيتو في السمنتي فلا تبلا كل ما فسري نحكيلين نمين تلون تجن إسدون جهنم فيس إسجن فيس كم بوت أبالي كوني مسلم متكيتو لتي فايدا فوتوسيتي كيتو لمونتي نمبدن دي منصوفا لعلتال على خالق الجبار وستولينا نميلو نتبي إتها عقيدته كيف فسر فنتي
مكلا منتو نيبي الدنيا ني نخ الدنيا ني انت لون دي لون دي لسترين تنتي بقول بين كلمه ابتن والاقوال اني لكم وكينيا يكون تجامنا لون دو تو دينو تو يحكوا والافعال اني لبارو الكينيا تو يخبليكو ناكلي ibemba sifa yinse konto dia mo muhammed tubutu wal hay'at wajtinab kul hari la ko kenyalo misal to ila ko kenya dol biji fonte na jimiri abla ibn umar radiyallahu ta'ala anhu katren sala drogo bulaha bouton laka asiso kenala samaninka لماذا تفتح أزرار قميصك من نبي لا درجو بطون لك أقول رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يفتح أزرار قميصه وأحب أن أفعل مثله أقول لك إلى جالس صلاة السلام سالا درجو بطون لك كهدي نيناكي نمو كينيالتي ننتي لا جميري يا كي ما كي مونتي بوسلا بكيما يتكيلا سال درجو كنا مو مونتا فوليا ما أحكي أجل مكو أول هيئات pourtant on te wajibiti banihi mundi sobo mundi استغيت واجتناب كل ما احدثه المحدثون من البدعات المخالفه لما كانوا عليه اكويه صوب بدنا بيلا لبن نمو بدنا من فولو من بوتا سايبو لتا ما يكون اجنا جروب فولو من بوتوما انا تا جروب فولو نيو فولو من فولو لا اله الا الله ده كيلي بتاع منتو ko saybol trembe minkan mil xaw o soso karam kutubo ko ki xaw mo lu sobo e xaw li sobo ila fana لانه صلى الله عليه وسلم اقول لك لا كيسون مبام لم يمت حتى مهد الدين اكام فاتو فا الدين انت احتبا اكوتو احمد دبدبه بيسا فخمونو نيامينا واسس قواعد اها abaramalu fana aholu soba semanga sigi mo amefo ame nyakeno tawunti asinyake olubulu dinante dolto tendro ya moje tendro ka fana ngene ke fana ngene dinan tato mo hana dinan tato amal dina kukara hani bula mo hola dinol ta habeto nyake mo holbulla subhanallah nam hol ba sha'iratu allati nam hol ma sha'ira ash-sha'iratu be groupe fala nyoy nakono ni ken lefta yatar yabo ni kol ko ashairatul muyti kan ko tubo jel groupe fula ñoo min fa ashairatul be la kono ko wallahi billahi tallahi ashairatul be groupe fula ñoo kono e be fula ñoo ko la de itala ni batal ni tatit man ken ikem me fono ko kan ko tubo ko ke ka ashariti ala kum kenya en fana se cda ene wallahi ha ala ya fana se cda ene wallahi وأوضح كل ما يحتاج إليه من الأحكام. قال لك عليه الصلاة والسلام أحد بلت من بيلا ننت منسوخ من تون حاجة بلت من بيلا حبيلا كنما ثم أحال بعده على أصحابه أنا تنقول التنبي على السيبول ما التنبي قال سيبول البلولكم فقال صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي أكلب لنا سنوك أكوت أجل كمبيرولا بعد انت نعرف تلاقي حالة سايبو بيها بام أتيت على السايبو دول تجي قالوا لنا السنة وسنة الخلفاء الراشدين بعدي أكون أننا كان جنتم إلى ملكة السايبو باينتي ولا سنة سبحان الله سبحان الله أننا كان جنتم إلى ولا سنة سلام كانوا كتبوا بتاع السايبو المتخو لن كرموا ستنبينا إيه كايكم اللي جهان كمالتو فكل ما كان في الكتاب والسنة أو أجمع عليه العلماء الراشدون المقتدى بهم أو أسند إلى قياس صحيح غير فاسد أو إلى عمل أحد من الصحابة أو التابعين لهم بإحسان أو التابعين فهو دين الله تعالى الذي يدان به. الله أكبر. نكي بايل كينيا مني جربا ينهم ولا سلينا. بوس. لا إله إلا الله لا إله إلا الله أكو في ناكتا كتابو سنو أني لنا كان دارينلو أكو لنا فولي لبلجي لنا سيلي لحمبلا ها سانغولوما برا نغمو فورين تكيري أني لنا كان دارينلو
موسى يا خملما لون نافور لون على كنت حاجة وجه نين نمبر كل بينون أو أسند إلى قياس صحيح ننت من سنبتا فنجو سمان دي ساخر لا بل سمان دو فن دون كيلا بالا كينيا لب سمان دو فنلا سمان دي لا فو حكي سمان دي رلاتي أبي مين فن سمان وحكي دون كيت غير فاسد أما سمان دي تنيارنتي أو إلى عمل أحد من الصحابة ننت سيبو دول بارو لمو نفل سيبو دول بارو لمن مالكي كوكو دليل لمو أو التابعين ننت تابعين لهم بإحسان من بلاتي كون يما يبولوما أو تابعي التابعين ننت من بلات التابعين والفنانكو فهو دين الله تعالى الذي يدان به أكوني لفت الدين ولا على الدين ولا جوتين يريد منك مواقع دين منا خلفوا لنتنتو أخا خلفوا من الفجر ما فوق لنتنتو ناكلي لفت تخلى منتو كي مو مجدد إيه لفت تخلى منتو إيه لفت خمور سما منتو انت لا عندي يقولوا إيه ليس لون دول استفر موسنا ما نمو فناكم متى إيه مو دول فهم عمل كوني خراب كان دول ما فسرتين كوني ملون دول ناكلي أنا نقول فهموا إلى بندن تمنتي صوبالا أتادون كيل بلو وما خالف جميع ذلك فبدعة وضلالة أكو فين فناخو الصوص بدعة نمفلو المو فلان يقول أجل لما فلا يجوز العمل به مؤمن كان بار لالا وإذا علمت بذلك كله فعليك باتباع كتاب الله كوبا يبتامي يبتا فخمو مبوتا بلا الله كتابوكو يا لا كل كون ابولا تكودان اكل كون ابولا كودان اها مودو تو فوجا هانغا تو كون ابولا كو نسافول فناندي نكون انت باستي دانغا فولو سنا فولا hakela ban natalti puisque do bi jase ko do fo ni mo holte foti de al hagiga mo xole fo mo fana longonya puisque al bula al falu ko mo sona folale aha saxay bulu bara mek madhabu la bula rintite ni taxalon ki la mo xol se kisine la e ma isafu fi ma fo gangol ben altuma minna afrique ma fon illa mo tubir nga man si awtumo de akotonde ko fata fi be dun tamisimi atosia arabo be mandu misimi atosia kli kila buta mil tali salatu sama be mandu misimi atosia kli mo nana ta londo ti afrique akada si ositi e ha terle mo dol bi yol fo madina kulo jani be dino en sila e jamu holle tema jol mu ti kafirul ni hi dinga do jabe tulun nani lu tema me fa kalbul alfa ko bul alfa ko asista de va messaha asale mungi te buile mo holuma e ina bile mo bele ta misro tete e bulale ko betala catholique mo ni fongol esaha bara meke kilir rabula renti han kiliro batana attaque keminto abatana kitabo attaque ha sunno attaque nyin kiliro batana hanelo kitabo mania iko ko alfa ni ko alla kila ko al-islam ko alfa na hakilinge isse khani hilu ala nyakoto min se mo kan kati hata ila nyakoto wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah isi kalis khani ala nyakoto kalbul alfal ko isi khani donc inte lari haf kibilu ala nyakoto mo ko kal kitabo ko mo hol ta fasari ambo tani ko ngabla alfal ko donc alfal trembe ko ngabla ko karabla alfal ko alfal trembe filirne ibo fola karam ko bole ba jaka natala kitabuto iyo wala hanni gingala mo ma fo ko bele kitabo ko to ma minna tabla ko ki karabla ko alfante kitabo fulanti ki karabla alfa ko bele kitabo ko mo ma fo kay tun alfama ni ta khafa sari fan ite fa alfasarul mot wala ja mo jahango ding min begenta jahango tema ni ho de jahango do yala ka londo ba tabulu a khafani ku kutala babulu amalon ntolu ntente grupu ko mi se ke ba do ya har nga kafir ke ba laje nga jalbe tulunala o mun tabulati asan toro nga ke ba lo man ke ba nga ke ba ndini ji nyona lillafta hadini la tugu ha kenya ba kun ban nga je ni ndo e kerin ke ba ma me kuna to har inte misilma tal ko akose ganna na kini sa ko na kar ke misilma ke bat no to ta ke fan ke bat bari he
الجامعة ينتجي سول السيستم سبانتيجي ده مذهب سبانتيجي ده هبلين هون كوتة يا هاي دول نعمل حاكم هذا عقيدة تفهم لساستي يبقى بلا عقيدة توميكيتات سبحان الله عقيدة تتندي ما بلا عقيدة تنتيتات يفهم لساستي سندمكين مقولة يبقى سندمكين بلا بتاتاستي يفهم لبي يفهم تاستي لا نيم يفهم تاستي عقيدة تنتيبلو لا إله إلا الله وتابعوا تابعين أنا من بلاتوكو من عقائدهم إلى عقيدتك وأقوالهم أني لكم قلت وأفعالهم وأهيئاتهم السنية المحمودة إذ هم الذين شهد لهم الشاهد كوغات ولا مغولتي سيدو سيدياتا ملو لورجنتياي بالفضيلة إلى في سمنتياي والخيرية كيل عليه الصلاة والسلام هي كم آية من فلفل كرام أولئك هم الراشدون أترى الجن سيديا سيبوا إليه فما عملوا به عملناه وما تركوه تركناه كوني بارت منا أجي سيبوا لما دي ني بارت منا نسبارولا فلانو وما تركوه تركناه كي خمين تجي مفرمو تلاجي انتو لفنا غاي نكي نكو سيبوا لها مين كي موكي يا مين تجي موتي يكون كنت مو حبيا التي انتو لبت بو الفالكو إلا افتح الفالو هي سنبجولا ما الفا إيه تلفون جاي الفال توقوالا إلا افتح الفال سنبجولا سبحان الله المبين نسوم أكفى فما عملوا به عملناه ني عبارة من سبارو ما تركوه تركنا يا من تجي فرموت للجي بون جان مساجين ساجين الجمع درسوا ينت بيدرونتي نعم الله سبحانه وتعالى بيرو فساي أحسيبوا المتخو أنا طالب أكو أولئك هم الراشدون أكو دون كو سيبولو ويتلم كند كات أيتول كندا نجلس كندو دي الله يا هلون كندو دي لا بنافل كو كارسال كندا طالبوا ليكو بري كيمو خفنا جنول فو قد أشار الشيخ في مقدمة الصفحة أنه ممن يشفق على سربه المنتقد في الكسب فذكر مثل هذا المشفق في فريقين ثم ثناؤه على أحدهما دليل على أنه يحثه على اتباع الفريق المثنى عليه والتمسك به كي موصفة يناخص جماعة فلين فتين جماعة فلين من فساي أبال كنو بيبي جانكو دي جماعة فلين أبي بيكونو bon mbeni karo ke jama fula nyoko ahamuni mun fo le koto isa je min ma have ko nyilu groupe nyimal muy fanata ahamuni mun fo o doron do ko fani ko londo bi bulu o ko la hade man fo fus ya ma fo je o ko fus ama fo ko la salihu folfololu saybolu folfololu kila alayhi salatu wasalam folfololu tabiinul folfololu a'immatul folfololu maliki bol ko shafi'i bol ko la afanna conseil ko ine mo kil sila kisiringati iyo anata hikimato men fananti fulanyo la kum wala bandu ala ko folo anata folo la bangi bulano ko ula aslam nam folo nam ato kurata kitila na ta ko bar ko folo kiso wolle be kisiri nam londo hasia non te no détail fon to non ten kalta na wala na non te londo fon min jena foten talam fen do bi misal to na foto mo hoy say ko ka sam golti euro milliard kilmin babulo barkar safana frangine million kilim babul lalde hari hanyin ketenne yebatal dia frangine million kilim tigo fala ni kumo kenya ntuda euro milliard anim frangine million kilim yebatal dia million kilim tigo na hasia karon kutubo la groupe fula nyoko elti groupe folo nyakoto billahi wallahi alla kila alayhi salatu wassalam ko yido kinna muddo alla odu konko sanu ma miasi sarakala سايبول ده مال موتر سايبو فولو اللي سايبو فلان يقول سكر كوكوميل بنا لكم وهذا الثناء بون نيمون كان دينكم كان لا تبتو على جميع ميغا ما تغور من جنتي مصحوب بالنهي عن اتباع اي فرقه اخرى كلاميه كانت او سكوتيه على ما تغور جروب فلفورني
ñimna be fanan koto ñinna be fanan kafu no yari fatando habula groupe fen ko aketa ahlu kalamiti aketa ahlu sukutiti alam fulu ma toñay ñingina itila ko groupe ko tanti yebdu mo kabla minko arada الشيخ كما لفت أن يقول بكل وضوح إن الصحابة لم يكونوا أهل كلام ولا معتزلة ولا ماتريدية ولا أشاعرة إنما كانوا على المنهج الذي اختاره لهم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وهو الكتاب والسنة. إذن فماذا تريد للمسلمين أيها المسكين؟ كما لفت هافو جيا بيلا أجنا فولي ni ha fasar mo moye ya la ko ma inika ko groupe fule ha kan abla jonko mo hon tije mo ke moto mo kilin tije mi sa ko groupe fula nyoko ya lo fatam fanso adangal moti de fatam fanso se lankene male ha hake ya mo ke mala bo mo kilin man so fula nyoko akoto abafi hafuyen ko saybolu e manke ahlu kalamiti odun titi firqatun tito إمانك معتزلتي إمانك ماتريديتي إمانك أشاعرتي إنما كانوا على المنهج الذي اختاره لهم نبينا الترم بالسلالة كان نكيل عليه الصلاة والسلام حسلوا من سجندية وهو الكتاب والسنة تركت أمتي على الكتاب والسنة أحاكتني وحديث حسيا كنتت نعم. إذن فماذا تريد للمسلمين أيها المسكين؟ إلا فتمون مثل موليه إتم اللي فتح السلف فلان يخو بلا مغول كتو مغول من اللي فتح السلف فلان يخو بلا مغول كتو سلف فلان لنكن ما قولا كي مغصفة ينبولو نيلا فتمون مغول يمتو با نين كي مغول كي نغني بتبو نغم مكو إلا فورو بتبو نغم ما كي مغول كما تمين نجم مغول نغني لو دي برالو كمو كي نغني ميفونو بالتو فرينكو فاها فولي وأقول لك يا ابن جدي الفاضل من بعد في سمنتين بافولي قبل الخوض في مثل هذا الموضوع لابد من أن تفهم الباب فهما صحيحا جنيبه دونبون دا سفاينتو فهموا لونياتو واجب الموتي من فوق فوقانيا كي موتا كما كان كان درون مجا توما دو إسال عرب كان لا عربو دو مساي عرب كان فولا با نونت عرب كان ولا با نونت غام دو بلا سبيد عرب كان فولا نا عرب كان سفه عربو سي بورلي بل ساتر لوندو ان كابلو انت كما العرب كان مجا قالوا لي عرب كان بيجي بعد انت كما العرب كان مجا هذا اول شيء نين فان فلفلت يخاف فهم فلو مبون داي نجا هنا تندرون نين سكلي سكلي ني ببل مو كو مبوتو كوم ولا ساخا با ني مو كو كوم بي كارسا لكو كارسا مو من بي كران كتبوكو كران كتبو بولالا والله جروب فلا يبلا لكو ايوه والله ناتيغو ساخا تالكو مو جروب فلا يبلا لكو نعم. لأن الشيخ تكلم هنا عن موضوع معين ليس لأحد أن يخوض فيه قبل تعلم الباب من ذوي أربابه كي مغكمة ولا هدا خير لين دول مجا أمن دخل مغوم مغيه يخول هدا نمخا إما لندن ينغا دون كيلا وانا مغيه كلامه ليس إخبارا فقط أمنا خبارو درون كينين ترمبتني بل ترمبتني حال صغير نو خبارو لدي أني يأمروا بخبارو من كتو حرام فادا لكو بلينكو دينغرادو بدوين مبتانا صفحاتو دولة ساسا تاني كونونتو أكالي بلينكو حراد انتلا فو درون حراد انتو درون نما حما فو بلينكو على كومو فونيا مبتاي تكو بلينكو بل إنه موضوع مبين ولذلك ذكر الفريقين معا ثم ترك لك ولمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو الشهيد الخيار بعد ثناء عميق على الفريق الأول نمو ولا حدا لنكن نمو سوجالتي ولا حدا لنكن مرين المنتي ولا حكي أناتا أمان سيجي كلم فو أخا سيجي فلو فو أني ما خنكتو من سيجي فلو نجمي
ngaje mahan sigi folo mahan kuto fele mashallah mahan kuto fele mashallah mahan kuto كيلا أنا لسيبولو يبقروا فلوت أئمة الهدى يبقروا فلوت القرون المفضلة يبقروا فلوت هقرب فلو فو حالا كنما هقرب فلو نيوكو فو حالا كنما هنا سوغندو تويين أنيمو من سجي توجي نعم ما تخوري دين ورين كولا جروب فولوين إتل حالون سيلين إدنا مينيا مينا جروب فولو نفلا نيوكو أبتا ما تخو حابيلا كنما كي خال سوغندوكي بامو ميمو كاندانو لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء التلفون كيلا عليه الصلاة والسلام كامي مو كاندانو فالشيخ كيمو ذكر هنا مذهبين مذهب فلال فين كوندا مذهب السلفي ومذهب الخلف السلف ولا مذهبه عقيدته أني دينه تانياتو أني مغلبان ملهي سوس ولا مذهبه ما هنكتو ملفونو مذهبه فو سلف التاتا مما مغلبان التاتا مما لكن ثناءه على مذهب السلف أقوى وأمتن من ثنائه على مذهب الخلف بكثير بل لم يثني على مذهب الخلف أصلا على ما تخرو مذهب السلف ما ولا السمبو خبون بوم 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 عسى مذهب خلفتي الحقيقة فان نياما مذهب خلف ما تخو ني خالص على الحقيقة نياما ما تخو ما تخو منا وفس ما تبي دول فنبلو ما تخو لندو منا نو ساكن اللي بدو يلبلو الكاميون اللي بدو يلبلو الكاميون ساكن سبل كاميون ملكونه إذن لماذا تريد أيها المتعصب أن تستعبد عقول الناس وقد خلقها الله سالمة وتدلهم باختيارك إلى ما هو أدنى تاركا الذي ما هو أفضل الذي هو مذهب السلف أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير إنما أثنى الشيخ على مذهب السلف وأين ثناؤه على مذهب الخلف أيها الأبقري كيبا المحين لا إنت منا تقوم إلا فتا هتعصبوك بري ممكن سنة تعصبوا لا بس كم يوم من بتعصبوا الكلا كيبا سفينا بتفهم فلافو أهم ما تقول كان هتقولك من متهوكا بس كو بيجري نبي تعصبوا كلمة تعصبوا كتوم منتي لفتا كارسات الله إما مغينا فين كيلين دورانتي ولا بابلو يخبلا كوتي إما هنا فين فلتي أهدو ما تو همتو هنا دو فنانتي أهم تو ركين لاوكا متعصب وسبلا فلفلوكا هم تعرف ما لا منك ولا متعصب وساخرنت ايوه بني بتعصب ولا إمام كوسا بولا لا يبقى تعصب وكلام مؤمن إمام كوسا بولا لك من إلى فتح مغولو حكيلو الدنيا على حكيلو من دا أكندو يبقى مغول توم بني فعلي سوغاندو كان فين كان من درجو خدوه الدرجو خدوه حتى فين كان من درجو خبو حفصة والله ومجمنتي مذهب السلف التلفون كو بني إسرائيل نقول كو أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير يو التلخا فين البالي سنة دومتو أني من دي فنتو الكوكو البقل دقوكتو التلخا منا فين في سمانتي مين بقول سنة اللي بيو مفلين فين مين غدو ني مخو فلين دوك فين فوف لتيما يبقى مو ينحكيلو لنا منتو أجين فلين دو مينك مو مين ين فلين دوك مثال تو حسن ودو مو بلو بركسو دو غبلو مو ينادا غو بركسو نكو غبو نتا بنتالا nakini sana mudo ente kumunya kunte nyale hani ngara mukili ngabsa do ente ha ante tembula ina kungabu isalo njan ko imman kusan sugandola ke mo sifa imban fem fulu fola ni kusanyata sugandola be folor sugandila ke mo sifa imban fola ni be taasubo kala be folor tala ke mo sifa imban fola ni le fta sawabo le be folor tala wallahi lafta khairu do mani le be folor tala aman khaira fu fufula nyolo kuto أري كان ينادي الشاعرة بفلان يغلطكو الشاعرة من أهل الكلام الشاعرة بفلان يغلطكو إن كان ينوكودي كي مخو أخسلف لما تخو على ما تغرب منتو خلف اللي كوتو جا
أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير أيهما تختار أيها السامع اللبيب من المذهبين بكم اللي تحكي لك سدون كيلين سلم وهم كرام كتبوا لا ناس فرفلين بندا فلين يتو إتبتين فلو بيمي كي موصفين إبى جمان تعالى مذهب السلف مذهب الخلف السلف ولتا فو خلف ولتا بس كي بتاع بيمي إن قلت مع السلف فأنت مع النبي صلى الله عليه وسلم والصديق والصالح المؤمنين، بل أنت مع القرون المفضلة النبي والصحابة والتابعون وتابع التابعين لهم بالإحسان إلى يوم الدين الذين فيهم أئمة الهدى أبو حنيفة ومالك إمام دار الهجرة والشافعي وأحمد بن حنبل وغيرهم ممن معهم والذين جاءوا بعدهم. نيكو كيب السلف ولا تعالى مبوتو السلف ملفو مبوتي حالون إن كيلا عليه الصلاة والسلام إن الصديق لمو أبو بكر الصديق أن سيبوتولو أن صالح المؤمنين، بل أنت مع القرون المفضلة اللي كيلا عليه الصلاة والسلام في سمنتها جروبو سبو من كوفو كيف تلعب جروبو بيت من تولتو إن ولمو إن سيبو لمو إن التابعين ولمو أن التابعين وميل بلا تولكو نيما على ها الجمل سنين مغلم الذين فيهم أئمة الهدى. أئمة الهدى بملكنا أبو حنيفة ومالك إمام دار الهجرة والشافعي وأحمد بن حنبل وغيرهم ممن معهم أن ينتنوا الملترم بفي تقول منفو والذين جاءوا بعدهم أن ملناتي كوما هي خيلا نيخاف وكيب فولولتو موتين جروب النبيمو نقول هذا مبالغ للجنة. وإن قلت مع الفريق الثاني نيكو كين جروب فلان يقولمو فأنت مع أهل الكلام موتيني أهل الكلام اللمو من القدرية والخوارج والجهمية والشيعة والمعتزلة والمرجعة والشاعرة، فأسماء هذا الفريق كثير بل أكثر من أن تحصى، فهذه هي الحقيقة الواضحة وضوح الشمس في ضحاها. نيكو كيبه جروب فلان يقولتو مبوتو حالون كيني أهل الكلام اللمو بقول لكم متكلم الخلف عفوا قول فلكم متكلم الخلف أهل الكلام ملنا تمغول كوما لون أسايب الكوما والسلن قدرية البولتو خوارج البولتو جهمية البولتو الشيعة البولتو معتزلة البولتو مرجعة البولتو عشائرة البولتو نلتوخو خاصية ما بعد ني كتابو كليسنا يطول على تاني حكي كتابو فات جروب فولو جروب كلينم يتوخو خاصية أمي كونتينو انت موكل ما فنو كو فريقة يتوخو ngabelo يمي فنو ñinna mo la hagigo te membe geri e ko tilobe geri nyami na sita walla khama almun kandala almun sonnato nyato almun kisla almun tangala almun hijabula almun sutra almun nakodi al kana guaya almun jannatul firdaus almun kisla jahannama almu ke mughailu almuhinna lila almun jannatul firdaus dilima almuhinna lila almun jannatul firdaus dilima إلى كتو يغمينك الما كلي مرتبة بسم حكرتها مهم بلتا كرام كتب ولا جماعة فولو نيمفنانكو الما كسيلا انتلو انت بولا مهم مهوكو انت مغنير ملا مهما افنا ما مغنير ما مهما جند والله اما مغنير ما مهما جند نول هذا لا ان شاء الله نساتولبا انت مهم انت المو تحدث يا بيكو كو كتابو ني سننته انت مو ساليت موينتي يا من فون بلوكو ابدا ني لكم بوتا كتابو ني سنن ما والله انت تعالى بل ميمو فان دو يا كاندي ني جنا من تنتاكو ها دو يا نو انت كو فرن بولان كونو كو دو ترمبن كونو كوتوتو حالبو مهما كو انتو انتاكلا الله كيل عليه الصلاة والسلام منا تا أس مغول بونا أس كيبا بونا أس دوغتو بونا أس كوتي بونا أس كي أس فم ناس بلا نوتاس أبي بلا نوتاس على الله كيل على سي أمي بلا مخلا فنن لفت تحالة تني نمين تحتنا فانيا تي نتندو سيرتي ده
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام نعم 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 ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام الحمد لله رب العالمين. نعم امين امين نعم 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 الحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين.